لازم نعيط لباتمان. لازم نعيط لباتمان. عيط له خويا، انا علاه؟ Unité الله يستر. سوبرمان خويا، شحال تقراطي les unités يا خويا، flexi يا خويا والله العظيم. خلاص دير في سماه. ضوء لمع وسط المدينة يظهر حين ويختفي حين، تلك حجارة بان. هذاك باتمان سبيطار دار اغنية ديالو. هذه تاع الميكي؟ لا لا. إيه كي كان ميكي هذه. الو كوبالي فوتشي يا خو. شي حق عليه، راه ما حق عليه. ايوا سوبرمان مازالك تمشي à pied. بهدلتنا والله ما تطير. هاي ليك اللي ما نحبهاش. لا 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 لا. اطلقني دوك الجزاير ندنيها. لا وتشي ما تقلق ما والو، هذوما عباد صغار ما يعرفوش قيمتك. ما تعرفش قيمته انت، ما تعرفوش كي كان في الملكة واش كان يسوى نتايا، les hommes هذا واش بيك انت؟ يا مليك الناس اللي يعرفوا قيمتي، ماشي كيما نتوما، تو كاع ندور عليكم كاع بالواحد. شعلنا كارو الله يسترك سوبرمان. كارو شعلنا كارو. إيه هاي ليك انت تما اكثر منهم. تو سوا سوبرمان عباك باللي انا نعاونك. اش بيك انت؟ خلاص هيا. اش بيك سوبرمان شحال؟ عندي بزاف ما درتش هاد العفسة السنة. زادو داروا قيو. شكون دار قيو؟ معليش نتوما على بالي واش تحبوا، تحبوا نهضر مع ال directeur direct. اطلقني شوط، اطلقني انت، اطلقني كريم. Oui ادخل. السلام عليكم. سلام معلم. كاين مشكل برك صرا لي هنا، انا حاب نهضر عليه. وين هنا؟ في الشركة تاعي. راهم يتلبوا فيا شاف، كاين راهم يقولوا لي ما طيرش، واحد يجيب طيارة يلعب بها، واحد يقول لك تمشي à pied، زعما comme quoi انا سوبرمان ما نطيرش. ولا انت طير. فين داك؟ شوف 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 شوف، حبس حبس حبس. هذه جريدة، انا عايشين ب les articles. Ça fait 15 jours عطيت لك un article ديرو سلاحف المائية تاع تلمسان، واش درت لي فيها؟ صرا لي مشكل مع واحد السلحوف ما حبش مرته تجوز معايا في l'interview. تمسخر بيا، سيب لي مواضيع. روح لي لتشتشو مالح، علاش يعيش في البوطوات؟ الجزائريين يحبوا يعرفوا هاد المواضيع، لازم ال journal تاعنا يتباع. زيد شوف لي les oursins عليه تشكونا من تحت، دير مواضيع دخل في قلبهم، شوف la vie sociale تاع ما على باليش انا، تاع الاخطبوط كيفاش، علاه عنده رجلين بزاف، علاه comment il vit en famille، بالك يقيس وليدو كي نوض الصباح، بالك يعمي مرتو عمرها. خلي الشعب يقرا. خرج عليا خرج. واش هذاك ال directeur اللي تخافوا منه ومنا؟ عباك شافني نشف شريك كاش منها؟ بدا يقول لي اليوم نحاوزهم كاع. انا واش قلت له؟ يا تحاوزهم يا انا اللي نحاوزك. نستعرب بيه، عباك بلي هكذا يولي يخافك كاع، يولي يخافك. البيرو هذاك قريب كرفستو. كاش منها؟ يا خويا نستعرب بيك يا تقول لي عباك بلي هذاك هو يا خو وقت الطيران لازم نطير دركا. نطير؟ ايه لازم نطير يا خو، عباك ولا تبهديله ما تطيرش هكذا. سوبرمان مازالك هنا يا خو؟ يصبر، لازم شوية suspense. خذ راحتك يا. واش كان؟ كوفريني ما لازمش يشوفوني العباد. واش كان؟ ودي التريكو كاع مطلصين به، كاع ملابسين، واش بيك سوبرمان؟ يا اخي تريكو مدرع، شوف الماركة شوف. راك تشوف تبهدلك جيبهم منك، بهدلتنا كاع. هاي دوكا طير ولا كيفاش نديرو؟ دوك نطير شريك. يا طير غاول طير. كريمو وشنو؟ والله ما قدرت يا اخويا من الفوق. من الفوق؟ شوف يا سوبرمان ما تهبلنيش يا خويا، دوك يا طير يا ما طيرش هكذا. والله ما قدرت يا خويا، انا نروح هكذا. حبيت طير طير وحدك. هات هلا. اصبر يا كريمو، خلينا نخلو السمانه الجاية. كريمو. الو خويا سبايدر، واش راك العزيز؟ والله غير هذا واش تصويرتك يا خو جيتني في بالي، سلكني في واحد العفسة، كاين عجوزه اي حاصله يا خو، ترقليني. والله ما نقدر يا خو، راني في لاديه تاع بوفاريك، راح نسلك زوج خطوط راهم حاصلين، ما شكيتش نلحقها. بوفاريك بعيدة l'encombrement. باك واش نديرو يا خو؟ روح سلكهم، ربي يعاونك يا خو. هاتهلا هاتهلا خويا. صح. احشم دوك يا وليدي بزاف، كل يوم قمايجك مقطعه، نهار كامل وانا نخيط، بزاف يا وليدي. إيه بصح العجوز انا كي نروح نطير انت تقلق متجا وليدك في السماء يا إلالي. ايه بصح يا وليدي ما طرتش، ما شتكش كامل طرت هذاك بصح يا حسراه، الناس تهدر عليه، الجيران، السليمة، الناس الكل تهدر عليه، وانت بهدلتني. إيه بصح تاع يهضروا عليه هو طرف امريكان، انا راني هنايا في افريقيا تعرفيها، كاين تابعه الحسد، العين، الكادنات، بزاف. يطير مرة واحدة برك، مرة واحدة. العجوز نصارحك، إيه. هاكي درتي لي القلب، دوك نطلع للسطح وتشوفي وليدك في السما، دوك تشوفي، دوك نفرحك يما، دوك نفرحك. عندك حاجة برك خيطي لي هذه برك. هاي جيب، جيب، هاي انا شنو نخيط لك، هيا نوض طير طير. كي نخرج في الطاقة روشي لي برك العجوز هكذا. Daddy, I will prove to Algerian people that I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Daddy, I will prove to all Algerians what I can do. 1, 2, 3. Viva l'Algérie يا وليدي، دوري دوري داك ال parabole قدامك. هاي لك الحاجة، علاه ما تقوليش دوكا سوبرمان مقلع، بالك نحبس له قلبه، بالك كاين بنادم راهم كوانساني حنسلكو. معليش يا وليدي، طولي داك ال parabole ومن بعد طير. Parabole؟ اسمحي لي الحاجة، هذا ما شكيتش يدور، نقدر نطلع عندني لك satellite. ماشي انت ما طيرش يا وليدي. حتى انت يا سمعتي، انا نطير هكذا normal، نخرج من الجزائر، problème في بلادكم ما قدرتش نطير هكذا، دوك نطلع ونجي. Signal يا وليدي، ربي يسجيك. يا bien كلشي مبروك، ادعي لي دعوة خير برك. روح يا وليدي ان شاء الله تطير. صحيتي ان شاء الله. Daddy. ولا ما كان لا daddy لا والو، بسم الله. طب هنا ساشيات حتى في السما. لا لا انا نيش ندوي، لا لا ربي يا ساشي، يا ربي ما وليت نصلح له والو. هذه هي l'affaire ديالي، بيك نبان في التلفزيون نفرح العجوز. انت احبس كيما راك. هذا طول تاعي ما ديرش في بالك رفتني. ايه والله غير صح. شحال الطول ديالك؟ 1 متر و 95. واش راك داير هنا؟ راني نسرق. دوك نديك ال poste police. ايه بصح كي نديك poste police يتلقوك، تما انا اللي نحكمك. صح نسقسيك يا سوبرمان يا خو، نسقسيك برك. ما تسقسينيش. يعني يا اخي انت صحافي عندك حرية التعبير معك. اي روح سقسي. انت شحال تخلص الشهر؟ 3 ملايين. 3 ملايين تسمى في العام عندك 36 مليون، وفي 10 سنين عندك 360 مليون. مزوج انت؟ قريب ان شاء الله مع لويس. ان شاء الله. دار ما عندكش والو، باش تشري دار وتتزوج minimum 2 ملاير. 2 ملاير باش نتزوجوا دار، وباش دير 2 ملاير. 40 سنة خدمة ويا ربي. 40. بصح علاش راك تقول لي الهضرة هادي؟ راك تشوف زوج كابات هذوما في الارض. كل كابه فيها زوج ملاير. تحب نعطي لك وحده باش تشري دار وتتزوج، ولا ما حبيتش تستنى 40 سنة ويا ربي. راك داير في بالك بلي تغرني بالدراهم. انا دراهم ما يغرونيش. بصح عندك الحق، 40 سنة بزاف. ندير الكابون وما ديرش في بالك بلي هادي سرقه. هيا روح روح. الو، واش باتمان حبيبي؟ ماذا بكم تمنتاج سبايدر مان كاع الجماعة تنساوني من هاد الخدمة تاعنا نروحو نسلكو الغاشي ومن راني فهمتك. انا خلاص حبست. هكذا يا سوبرمان، حتى انت غراتك الدنيا. عندك زهر خلاص الحلقة ديالك. في الحلقة ديالي نقصر، غير انا اللي نحبسك.